هاي بلاصة ثاني شابه، هاي كاع كيما قلت لكم c'est la côte de جيجل. من الجبل ومنا البحر. هذه العوانه، هذه la côte تاع العوانه. مازال نزيدو نكملو القدام. بلاصة ثاني toujours مازلنا في العوانه. هذه العوانه. الله يبارك، c'est un endroit stratégique ما شاء الله. شوفوا الله يبارك la vue، قد ما نمشيو لقدام قد ما نمشيو يا ربي 500 متر تزيد تلقى une vue plus belle على الاولى. شوفوا الله يبارك la nature والبحر، la côte تاعنا الله يبارك ما شاء الله. à chaque fois نجوزو في les endroits كيما هادو غير تقول نسطالي لهنا نضرب سمانه باش نروح. شوفوا ما شاء الله عندنا الجبل، juste تحت الجبل عندنا البحر. وهادو c'est des places sauvages هادو، donc ما عندهمش l'accès منا، على ديك بقاو هكذا بقاو نقيين. Donc des fois كاين يروحوا بالفلايك يجوا les plages هادو sauvages، يجوز la journée تاعو يلقاه نقي نقي بزاف. Voilà ما شاء الله. شوفوا الله يبارك. هادو c'est des places sauvages هاوليك اللي تحت عليها، donc ما عندهمش l'accès منا من الفوق. يقدر الانسان يروح بالفلوكه، يجي بالفلوكه يجيبوه لهنا يجوز la journée تاعو. هاوليك ليها برك كاين وين اللي يهبطو، باش منين هبطو، est-ce que راحو بالفلوكه ولا هبطو à pied، je sais pas. Voilà ما شاء الله. من الجبال. السلام عليكم. شوفوا ثاني l'endroit هذا، قلت لكم كل ما نافونسيو يا ربي 500 متر ولا 1 كيلومتر نلقاو un endroit plus merveilleux que le premier. والحمد لله على كل حال، الله يبارك ربي سبحانه نعمنا بهذا الشيء وحنا ما عرفنالوش. هاد la côte كاع مليحة للتحواس ما شاء الله. شوفوا الماء صافي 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 صافي. ال fond تشوفوا، نقرب لكم شوية تشوفوا après ال fond. شوفوا ال fond من يبان، sais pas راكم تشوفوا فيه من يبان. هكذا le large ما شاء الله. من الطريق ما شاء الله. شوفوا تحويسه هنايا هكذا ما شاء الله. هذه هي la côte de جيجل. وهنايا la plage هادي والله ما على بالي اسمها la plage هادي، mais كاينه بلاج لهنايا هادي فيها رمل، بلاج فيها رمل. مع الاول كنا في الروشيات، les rochers، درك انا لحقنا la plage اللي كاينه هنا. هاي لي دوك نلحقو نقول لكم واش اسمها. شوفوا الجبال منا والبحر منا. افتيس هنا رانا في les Aftis. Voilà donc معلوم كنا في العوانه ودركا رانا في les Aftis. ما شاء الله. Voilà هذه la plage تاع les Aftis، راني نطويو فيها déjà parce que début تاع la saison، راني نطويوها ما شاء الله. الرميله تاعها ما شاء الله. مازال نزيدو نكملو، نزيدو نديركم des vidéos ان شاء الله. شوفوا la vue ومدلنا رايكم، مدولنا رايكم برك est-ce que شابه ولا لا، est-ce que الفيديو هادو نفعتكم بها ولا لا. ديروا لنا j'aime وبارطاجيو لنا. Donc la ville هادي واسمها تازا. Donc بدينا بالعوانه، من بعد les Aftis، ومن بعد تازا. وهنايا هادي يقولوا لهم كهوف غار الباز، les grottes. منا جاي ها منا on descend منا sur la gauche. دخلت تاعهم هنا sur la gauche. Voilà هنا la plage تاعهم شغل caillasse هنايا، ماشي رمل. اسمها هذه، هذا الشاطئ الكهوف العجيبة. هنا يجوا des fois des familles دايرين طوابل، دايرين كراسة وين يجوا يريحوا لهنايا. Des fois مع العشية يجيبوا العشاء معاهم يتعشاو هنا، ولا يجيبوا الفطور يفطروا لهنا. Donc ما شاء الله c'est un endroit stratégique ثاني ما شاء الله. كاين même هنا في la partie هادي donc en face لهيه. روح كمل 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 en face لهيه يجو كاين des grottes تانيت juste تحت الطريق لهيه. Voilà هادي يقولوا الكهوف العجيبة. كاين les stalactites les stalagmites، toujours كي تدخل داخل يبداو يهضروا لك stalactites stalagmites. ها هو نفق واد دار الوادي. Voilà ما شاء الله. هذا le pont ومن بعد ندخلو le tunnel هذا. Donc هنا كاين les grottes هذوك. الله يبارك ما شاء الله. هنا راح ندخلو في ال tunnel. Avancez عندهم. عندهم Avancez هذا. باش نورو لهم الناس السواده يقدروا يجوا لهنا يضربوا دوره. اصبر ريحك ريحك داك اصبر اصبر. هاوليك خاف تدنا عليه يهرب. هاوليك. واحد صغير منا كان يطلع علينا. هاوليك واحد. الماكلة ما كاش، ما جبناش معانا. كون عرفنا هكذا كون جبنا لك الكاوكاو. ها ياكلوه. شوفوا la vue هادي، الله يبارك ما شاء الله. ها هاوليك مع وليدها رفدتو في عبونا. هاوليك شنو يهربوا ما يريحوش. هاو راح هبط كاع. ما شاء الله. بارطاجيو هذا la vidéo، بارطاجيوها. Donc اللي يحب المتعة تاع الطبيعة ي profiter. و surtout مع العشية مع le coucher de soleil تبان تاني encore top. كي تمشيها la côte هادية بلا ما تحبس déjà شابة، غير كي تمشيها غير بالطوموبيل. وهنا زيامة من سوريا، هنا كنت نجي كي نجي نجوز congé لهنايا، donc هنا نكري زيامة من سوريا. ما شاء الله استعمل ثاني شباب، même les plages تاعهم شابين. اي la plage كاع la côte كاع هادي جيجي كاع la côte تاعها مليحة، وراه مريح حتى القول سكيب دارو كاع كاع. هادي زيامة من سوريا. حبسنا juste عند la pompe à essence، من تحت كاينين بلاج شابه ما شاء الله، une vue agréable. Donc هنايا رانا كملنا la côte de جيجل ان شاء الله باذن الله. رانا داخلين ان شاء الله لبجايه، نبداو في la partie اللي قريب نلحقوا لبجايه ان شاء الله. Donc كملنا زيامه من سوريا ورايحين لبجايه ان شاء الله. ان شاء الله j'espère فدناكم ب la vidéo هذه تاع la côte de جيجل. ان شاء الله نتلاقاو فرصة اخرى ان شاء الله مع BSPVC. هنا رانا داخلين tunnel، ال deuxième tunnel تاع جيجل. وبارطاجيونا هاد la vidéo باش الناس اللي تحب la nature تشوف la vidéo. Donc BSPVC معاكم، حاضر معاكم ان شاء الله في جميع الولايات. وين نروحوا الولاية تعجبنا غندير لكم فيديو عليها. السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم.